ولكن حنا مطورين، حنا comme الشاب العربي صائد الهوته. لقيت لكم طبيله بالرجوله. ترى باش تكون مغربي ماشي اجي يكون مغربي بالرجوله، خص كاميرا تزكى. هي في ذاك الاول دارت رجلين ديال الدجاج لواحد خونا، بلاتي نجربو. Okay، give me one. بسم الله. شالومي فلوق، كل بلاصة وكل بلاصة عندها قصة. دير like وفعل الجرس، يلا نبداو. السلام عليكم. اليوم vlog جديد عاوتاني. اليوم جينا لمدينة شانواي اللي كاينه في جنوب ديال الصين عاوتاني. هاد المدينة هذه معروفة بال seafood، واليوم غنجرب لكم ال seafood ديال هاد المدينة هذه ونشوفوا كي داير. خليكم معايا في هاد ال vlog هذا حتى الاخر. تخيلوا معايا دابا شارع فيه تقريبا 2.5 كيلومتر ولا 3 وكامل street food، وكاع هاد street food هادو فيهم ال seafood. تخيلوا معايا هادشي فين دايرينو؟ دايرينو في شارع كيدوزو لنا الطوموبيلات وواقفين فيه دوك اللعيبات ديال ال street food، دوك الشوفات الصغار. احنا غنوصلوا لهم دابا ونبداو معاكم بوحده بوحده. ما تنساش باقي ما ديرش ليا subscribe، ديرها شي like وكمل معايا هاد ال vlog، ولا عجبتك شي حاجة خلي لي شي comment باش نكملوا في هاد المحتوى هذا. ودابا نبداو نجربوا لكم في street food ديال شانغواي، هذه هي المدينة اللي كاينين حنا دابا فيها. على بركة الله نبداو لكم. والبديه ديالها كاين هاد خونا هذا مول عنده هاد ال fruits هادو بحال هكا، نجربوهم هما الاولين ندوقوهم كي دايرين عاوتاني. الشينويه كتختار ونشوفوا ال plan ديالهم كي داير عاوتاني. ودابا كتشد كاع داكشي اللي بغيتي وكيشدو هو كيعبر لك كيقول لك شحال. خونا كيقلب باغي يتخلص بزاف. Just one، okay. هادشي دابا اللي خدينا ب 10 كواي. دابا نخلي لكم اي حاجة عاوتاني نبقى نخليها لكم بالدرهم. صافي كتخلصوا 10 كواي، شوية ديال اللعيبات ب 10 كواي ولكن مزيان. Fruits خصنا نريحوا في شي coin عاوتاني باش نقصيو عند شي واحد ونقصيو هاد ال fruits هادو حتى هما. دابا نجربوا هاد العواصر كيبيعوهم تقريبا ب 8 كواي. اصلا دينا من عندها قبيلة تقريبا جوج ورجعنا عندها عاوتاني باش نديهم عندها. وكاين واحد ال shop هنا ديال النودل، كيديروا النودل فيهم ال seafood، صراحة ناضين. كلينا عندهم قبيلة حتى هما غنديهم من عندهم. دابا نديهم عندها عاوتاني ال juice. المهم ب 8 كواي الواحد، القريعه ب 8 كواي. دابا نخلصوا ونوريكم شحال خلصت عاوتاني. We wanna see if they have the olive. We can take some with seasoning. Like I see first. Yeah. نشوفوا اللي عندهم الزيتون، الا كان بحال ديال المغرب نديهم منه حتى هو. المهم خدينا جوج قرعات ديال العصير ب 20، حيت وحده فيها بحال الزيت، ماشي الزيت، فيها بحال الزيتون وداك العجب ب 12 كواي، وهذه اللي وريتكم دابا ب 8 كواي. غنوريكم شحال خلصت. 韵龙一付到账。 20 كواي، 20 كواي جوج قريعات ديال العصير. هاد العصير هذا ديال هاد ال fruit هادي اللي عرفها يقولها ليا، ما عرفتش الصراحة سميتها. Si si، I can eat normal direct. نجربو كي دايرة. I بسم الله. bought this online, if you remember. حامضه. Oh, صور حامضه بالرجوله. take the noodle. دابا هذا هو ال shop ديال النودل، غناخذو من عندو النودل ديالنا وغنمشيو. كيديروا النودل فيهم seafood، غناخذو من عندهم النودل ديالنا ونتحركوا. ناري هادشي ثقيل بزاف. شي هما النودل ديالنا نديهم معانا. قلاتنا الشينويه بهادشي وحنا يلاه بادين. خليكم معايا في هذا ال vlog هذا نمشي نجربوا شي حاجة اخرى عاوتاني. الا كاينه شي حاجة ديال الفابور عاوتاني راكم عارفين الشاب العربي فابور ضروري. It's صافي really. Yeah. I think we can't eat other things. Just a little seafood meat. عرفتي عندهم واحد الزيتون هربه. Olive. This your olive. No, it's not olive. شو الزيتون عندهم كيدير؟ It's olive bro. Not like Moroccan olive. شتي الزيتون عندهم كيدير وما فيه حتى مذاق. Want take it؟ I don't. ماشي بحال ديال المغرب الصراحه، عندهم واحد الزيتون ما فيه حتى مذاق. What? But that you don't want. It's not like Moroccan olive. You try Moroccan olive before, yeah? It's more better, yeah? It's different. It's big different, not just different. هذا بحال كتاكلوا داك المشماش، كتلقاو شي مشماش مثلا وكيكون باقي ما طايبش، كيكون حامض بحال ال plan ديال هاد الزيتون هذا. الصراحة عندهم كتلقى الزيتونه بحال المشماشه. او دابا خصنا نبداو نجربوا لكم اللعيبات. From here. Yeah. I want to try some from here. دابا نبداو من هاد اللعيبة هادي، انا نوريكم عاوتاني. او لقيت عاوتاني شي حاجة ديال الفابور هنا بالرجوله. يقدر تجرب هاد اللعيبات. عندهم هاد اللعيبات هادو كاملين بحال هكا. 有地方坐吗？ كاع هادشي seafood تقريبا ياك. وعندهم هاد اللعيبة كتبقاو تجربوا منها. غنكمل لهم هاد اللعيبة هادي كاملة كيبان ليا غندمهم علاش حطوها هنا بالرجول. يا بسم الله. اختنا كتشوف فيا مع الزيت الاولى كليتها كتقول او بحال حامض تقريبا. Take some. بلاتي حتى الاخر نوريكم شحال شنو خديت. بلاتي تتعبر لينا اللعيبات. Two. Wait, Okay, wait. Two. Okay, two. The calculate separately like this is how much for one. او دابا كل حاجة كيعبروها بوحدها. بلاتي نشوفوا شحال يعبروا في هذا الشيء وشحال خلصنا. 55. 55. Yeah. هاد الشويه هذا 55 块. دابا نخليها لكم بالدرهم. غنخلص ونوريكم شحال خلصت. 55 块 هاد الشويه هذا. دابا نوريكم شنو خدينا. Where we sit? Sit inside maybe. عرفتي شحال ديال بنادم مريح هنا. ندخلو نشدو بلاصتنا لداخل. لقينا coin. بلاتي تحط لينا داكشي ونوريكم شنو حطات لينا. تخيلوا هاد الشويه هذا ب 55 块. عرفتي شحال ديال الصداع، شحال ديال بنادم هنا، كلشي جاي يقصك. يلا شو الفرفاره كاع ما بتخلينا نلبسو les gants كاع. هاد القنت هادي دايرة بحال شي حضانه. عرفتي شحال ديال الدراري الصغار هنا. دابا نبداو نشوفوا هادشي كي داير عاوتاني. يا بسم الله. I put rubbish here. يا بسم الله. ندوقوا هادشي نشوفوا كي داير. Do you like? ناضي ناضي الصراحه. نجرب لكم حاجة اخرى. هذا اليازير يقدر اخطبوط هربان. وكما كتعرفوا الشاب العربي خلص شي حاجة راه زوينة بروجول. خصنا دابا نمشي نجربوا لكم حاجة واحدة اخرى باش ما نطولش عليكم هذا ال vlog عاوتاني. خليك معايا في هذا ال vlog هذا الطويل. وحنا دابا جينا عند واحد خونا عنده داكشي. المهم مخرجين داك العجب من الروز. نشدو داكشي نشوفو كيدير ليه ب 10 يوان تقريبا الوحده. جبانيه ب 10 يوان. شنو كتقول لهم نتوما زلافه؟ ناري ناري، عرقنا بالرجول. ما عرفتش كيدير في هادشي هنا. المهم كيبقى يهز هاد اللعيبات هادو وكيحطهم. هو الثمن ديالها 10 يوان. دابا نخلي لكم بالدرهم شحال. 谢谢谢谢 thank you. ضربوا لي على l'anglais، ضربوا لي على l'anglais. Oh, we come here. For the people from Hubei province, oh, we all eat and work. Just the Hubei province. اوه الناس ديال اللي كاينين في هوبي province ديالهم في واحد المقاطعة وكاملين قالت لك زعما كيبقى يتمشاو وياكلوا، ولكن حنا مطورين حنا. Comme الشاب العربي صائد الهوته. لقيت لكم طبيله بالرجوله، لقيت لكم طبيله. ترى باش تكون مغربي ماشي اجي يكون مغربي بالرجوله، خص كاميرا تزكى. It's a lot. Oh, you need to be Moroccan for do like this. Come, come from here. Come near of me. Sit. Oh, like this. Oh. ها هي الجبيبينيه ديالنا هنا نشوفوا كي دايرة. Look, look هو. بسم الله. Why? حلو. They put the sugar here. This the black one is the sugar. Try this. I try, I already try. Very this black one. You try. This called 龟苓膏. 龟苓膏. 龟苓膏 شنو هي الله اعلم. المهم عقلوا عليها. خليكم معنا نمشيو نجربوا حاجة واحدة اخرى عاوتاني. الله يجعل البركة من هذه. المهم دقنا لكم الله يجعل البركة. نجربوا حاجة اخرى. خليكم معايا في هذا ال vlog هذا. هاد اختنا هادي عندها الحوت بحال هكا وكتبدا من صغيرة ب 15 块، كاينه 25 块، كاينه 35 块. غنشوفوا شنو ناخذوا من هذا. الان نشدوها الصغيرة كيبان ليا نجربوها كي دايرة. عركتها الصراحة بالرجوله الشاب العربي صائد الهوسه. How much, how much? غنوريكم شحال خلصنا في هادشي. 16. 16. 16 16 块، 16 块. 给我们打。 دابا نخليها لكم حتى هي بالدرهم باش نعطيكم داكشي مريقل. 16 16 16 16 16 We need to 16 wait a 16. little. It's not problem. 16 块، 16 块. غنخلي لكم حتى هي بالدرهم باش تشوفوا شحال تقريبا. 谢谢谢谢谢谢. نهربوا العالم. عرفتي الكراسة كي دايرين؟ ها الكراسة ديالهم. كرسي صغير بحال دوك ديال الحمام. Like this we take him for حمام Morocco حمام traditional حمام. You know what's حمام؟ I don't know. Like shower, if you go to shower in Morocco, we have حمام. You put like تك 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 تك. L'anglais كتاكل الدق. وبين ما وجدت لنا هاد اللعيبات هادو، بالرجوله خصنا شي لعبه نشربوها معاهم. نمشي ناخذ شي juice ولا شي plan. 3秒威慑，5秒回甘。 تا هو سالت لنا العويصر ديالنا. 3秒威慑，5秒回 هو 甘。 هذا. 谢谢。 يا سلام. 鲜榨油甘汁， صافي، دابا نمشيو نقصيو الحوت ديالنا. بالرجوله اختنا سالات حطاتو لنا في الطبيله. 谢谢. Oh, how can I open this? Give me. تكنولوجيا. هانتوما، بسم الله. What's this? Not pork, yeah. What's this? I don't know. بلاتي الشاب العربي. Half, half. Eat first and I eat half. See what's this first. Look, look. Sweet potatoes. هادي بطاطا حلوه. ندوقو هادي حتى هي كي دايره. Shrimp inside, yeah. I get crab, not shrimp. Crab. دايرين فيه crab في الداخل ديالو، ماشي shrimp. نويضي نويضي. Crab and a fish like this. ولكن بزاف ديال الزيت. This from the shrimp. كملوا العافيه. لا، فيه الزيت بزاف. هو زوين ولكن هادشي مزيت. Many oil inside, yeah, a lot of oil, really. What's this? Oh. Eggplant. هذا بودنجال هذا. We cooked in home before. هذه فيها ال shrimp الداخل. المشكل ديال ال shrimp ما منقينوش، مخلينو بقشرته بالقشره ديالو. Try, try, try. This fish can be eaten like this directly. They have the bones, but it can be eaten. داير بحال السردين، داير بحال الشكل ديال السردين هذا الحوت هذا. واو، صافي، دقنا تقريبا من هادشي كاملو. غنمشيو نجربوا حاجه اخرى عاوتاني ونصورها لكم. خليكم معايا في هذا ال vlog هذا. ودابا غناخذوا هاد اللعيبه هادي فيها بحال الدجاج. صراحه ما عنديش مع الدجاج ديالهم. كيديروا الدجاج و fruit حتى هو لداخل، كيبقى يخلطوا فيه مع دوك ال seasoning ديالهم. حشمات اختنا، اختنا كتسول منين انا. 对呀，就是感觉又不像英语摩洛哥呀。 هذا ب 15 块. كدير لكم فيه fruit، كاين ال mangue، كاين مطيشه، بصله. Okay, give me one. بسم الله. Beautiful. ناضي بالرجوله. تخيلوا معايا fruit دايرين لك فيهم دوك ال seasoning ديالهم. يا سلام، مطيشه، بصله مخلطين مع fruit. Give me other one. ندير لها ماكل الجمل. Oh, it's Vietnam flavor. It's spicy. اختنا شافني كنصور، هي الحشم مشات كاع. ناضيه ناضيه بروجوله، ناضي عندهم هادشي. وال vlog ديالنا غيسالي هنا، حيت كاع الشوبات تقريبا فيهم نفس الحاجه كيتعاودوا، يعني ما يمكنش تاكل نفس الحاجه وتعاود تاكلها مره اخرى. دابا جينا الكافي، ناخذ كافي ديالنا باش نشدو الطريق نمشيو للدار ونتقداو شي حاجه من هنا تبقى عندنا souvenir مع هاد المدينه هادي. ما تنساش دير لي subscribe وشي comment زوين و like، وتسناني في ال vlog الجاي. تهلاو. شالومي vlog، كل بلاصة وكل بلاصة عندها قصة. دير like وفعل الجرس. يلا نبدأ.